طار تدلل، بس عندي موضوع وياك لازم احكي بيه. واحد وراك، واحد وراك غبي. استغفر الله. ديانتك احتفظي بيها لنفسك، لا تعلين صوتك علي. الله يهديك. تومة كلش جوعان ومشتهي اكل من ايدك، تقومي نركض وسوي لك. صار تدلل، بس عندي موضوع وياك لازم احكي بيه. خير، شنو الموضوع؟ سولفي. سيف ترى مسار مو صغير، يعني لا صلاة لا يذكر الله. قبل شوية قاعدة أصلي يلعب بوبجي فوق راسي، يصير هيك؟ هم مشاكل مسار وسوالف مسار، يعني تشوف انا شو اسوي له؟ ترى بزعت من عنده كلش بزعت. حاكيته مرة ومرتين وثلاثة وطقت روحي منه، لا يعرف الله، لا يذكر الله، لا يصلي، لا يصوم، 24 ساعة مخلصها تليفون دياحه، شو اسوي له؟ قلبه خلصان. شلون شو تسوي له سيف؟ غير انت اخوه تنصحه تفهمه تحكي وياه، يترك له الدنيا هذا باكر وراء اخره، بمن يواجه رب العالمين. تمام، راح احكي وياه وقومي خلي يصير الحكي قدامك وخلينا نشوف شلون تفضل يا مسار. قوم روح احكي وياه. مسار، يعني الى متى تظل بهاي سوالفك؟ صغير انت؟ 100,000 مرة حكيت وياك ونصحتك. سيف اختصر حكيك شوية، عندي براسه. اول شغلة من تحكي وياي قوم اوقف. قمنا وقفنا تمنطق. مسار، شو وقت تعوف له الدنيا وتلتهي بالاخرة؟ اذكر رب العالمين، صلي، صوم، تصدق، اذكر الفقير، يعني الله هسه منطيك وانت لا تذكر الله، لا تقول، يعني من ساعة ما تصلي انت حاط تليفونك وتلعب، عوف تومة، اذكر رب العالمين، باكر عقبه بمن تواجه الله بالاخرة، يعني ايش تريد تقول له؟ باكر انت متت، نمت، قعدت ميت لا سامح الله، شو تريد تقول لرب العالمين؟ بشنو تواجهه باعمالك السيئة؟ بتليفوناتك؟ بمراسلاتك اللي ملتهي بيهن؟ بشنو راح تواجه رب العالمين؟ بشنو؟ 24 ساعة قاضيها انت ومرتك صلاة وعبادة، الله ايش منطيك؟ شنو ايش مطينا رب العالمين؟ هو هذا حكي؟ ولك رب العالمين مطينا صحة ومطينا عافية والحمد لله والشكر، واحد غيرك واحد غيري يتمنى الصحة، يتمنى العافية، يتمنى يوقف الوقفة اللي انت واقفها، يتمنى الخير اللي انت بيه، مش مطيك رب العالمين يعطيك فلوس، لا رب العالمين مطيك الصحة والعافية غانيك عن كل الدنيا، امشي انتي. تعلم.